أحب كل تفاصيل الشتاء، الحنين، الذكريات، الهدوء ورائحة المطر، أنفاسنا الباردة، اللهو ببخار الفم الخارج، النظر من النافذة، الأكواب الساخنة، الملابس الصوفية والمعاطف السميكة، الطرقات المبللة، سماع زخات المطر أثناء النوم، الوقوف تحت رذاذ المطر والدحى، مشاهدة الناس وهم يختبئون من قطراته، رعشة البرد في جسدي، البقاء أمام المدفأة، أطراف يدي المتجمدة والنفخ بها، ليله الحزين. للشتاء حكايات لا تمل.